Est-ce que صح؟ Est-ce que كاينه منها هذا كريم؟ Est-ce que كاينه منها هذا واش قال لي كامل؟ عباكم راني perturbée، مانيش فاهمه الصح من الغلط، مانيش فاهمه est-ce que هاد الحكاية كامل كاينه منها، est-ce que راني عايشه في وسط عصابة محابين يدناو لي. تشوفوا التهديدات اللي طاهم لي، تشوفوا التهديدات، عباكم تشوفوا واحد التهديدات اللي قال اللي هدرهم لي، دنا لي لولادي، دنا لي الكلش. نطلب من الرئيس عبد المجيد تبون اللي هو بابا قبل ما يكون رئيس، نقولها ونعاودها. شيرين المعروفة بالسلطانة أو مرت الداندو الشهيرة ببيع الملابس عبر بثوث في منصة تيك توك تم سرقة حساباتها. تبعوا معايا نشرح لكم كيفاش سرقوا لشيرين ال compte. بعث لها واحد قال لها انا ابو ادم، قال لها اذا تحبي تدخلي معنا الوكالة وتولي ديري دراهم كبار. ايه قالت له ايه، قال لها تبعتي لي دراهم وانا ندعم كريم، ايام بعد دراهم اللي يربحهم كريم نتقاسموهم. مثلا انتي كي تحطي 5 ملايين تدي 7 ملايين ونص، وكي تحطي 50 مليون تدي 75 مليون. هي فرحت مسكينه، هي قال لها احنا رانا في الوكالة سبعة وخصنا ثلاثة واحد اخرين. بعد بدا يقول لها عندي حوانت تاع طوموبيلات اذا خصك par facilité. بدات تقول له الله يحفظك يا ابو ادم. ايام بعد قالها صوري لي Gmail ودوك يلحقك كود مديلي باش ندخلك معانا. هي مسكينه دارت كيما قال لها، وهنا طار لها بال compte. بعد بعث عندها شخص اخر قال لها ذاك يخدم في الوكالة، راحت ليه قال لها بعثي لنا دراهم باش ناكد لك. بدات تقول له ça y est تفاهمت مع ابو ادم. المهم كي كملت هضرت معاه جات تدخل ال compte تاعها لقاتو طار. عاود عيطت له ورجع يتمسخر بيها، قالها باه نرجع لك ال compte تاعك خلصيني 16 مليون ولا ما نرجعش. هي ما عندهاش، قالت له رجعهم لي من بعد نعطيكم، هو ما حبش يرجع. نقولها ونعاودها، بابا تبون وقف معايا، راني في وسط عصابة، راني في وسط عصابة. أنا كنت نبيع في التيك توك، أنا كنت نبيع، دخلوا لعندي يحوسوا يهدموني، عم يحوسوا يحطموني. أنا صباح de bonne heure رحت شكيت عند الشرطة الإلكترونية، دوك مازال غير نزيد ندخل عند وكيل الجمهورية. لازم تفطنوا، لازم، راهي كاينة عصابة، راهي كاينة عصابة في التيك توك، راهي كاينة عصابة، عصابة كبيرة، عصابة كبيرة. انا شوفوا كاع واش دالي الشح فيا، دالي ال compte. معليش انا ما بياش ال compte، انا اني معروفة في التيك توك، نفتح دركا compte تمتم يطلع لي، ما يهمنيش parce que انا عندي les vues في التيك توك. انا غاضتني عمري، انا البهلوله، انا كيفاش درت فيه الامان وعطيت له l'email، عطيت له اي عفسه راهي في ال compte تاعي يقدر يجبدها. انا ما نعرفش هاد الصوالح، انا عندي modératrice يا اخي تعرفوها هذيك شيرين فانز، هي اللي تعمر لي في la plateforme، ما نعرفش même pas كيفاش ندخل la plateforme تاع يا ليدين، هي اللي تعمرهم لي، حتى ال compte هي اللي حلته لي، ما نعرفش نفتح compte. ومن بعد هو ورالي parce que علاش باش يبعث لي من ال compte لل compte، قال لي parce que لو كان نبعثهم لك اسد ولا، قال لي يدو 50% تيك توك، قال لي انا ما حبيتش يدو لك 50% في التيك توك، قال لي ما حبيتش يدو لك 50%، قال لي حبيت نبعثهم لك de compte à compte في التيك توك واسمها هذيك في التيك توك ديالي، شغل يبعث لي من عنده للتيك توك ديالي، فهمتوا؟ عشان لي حجوت الكلام. ومن بعد ورالي قال لي دوري التليفون دوك نوري لك كيفاش ديري ودوك يلحق لك الكود. ومن بعد شاف الكود قال لي ديري لي capture، ديري لي ماهوش يبان مليح. درت له capture كي البهلوله. À ce point انا جايحه، ميكايل وما يديرهاش، à ce point انا بهلوله. هادي ماشي نية، والله jamais كانت نية، هذا تبهليل. عباكم انا jamais نجي نبكي لكم هكذا في ال live، راني مشوكيا. شوفوا l'enregistrement. اها.